بسم الله الرحمن الرحيم. انا بس عايزه اتاكد ان اللايف شغال كويس بس احنا دلوقتي بنجرب عايزاكم تقولوا لي ان هو اوكي الصوت مسموع والصوره كويسه. حد يقول لي طيب الصوت كويس والصوره مسموعه او الصوره باينه ولا لا؟ اوكي very good. طيب لو في اي اسئله ممكن نحطها علشان نجاوبها في الاخر او نحطها في الاخر زي ما تحبوا اللي يريحكم. طبعا النهارده هنتكلم على موضوع الاسترايدور، والاسترايدور ده من المواضيع اللي هي نقول عليها سكيري فيري سكيري، لان طبعا لما الام تيجي تشوف ابنها في البيت مش قادر يتنفس، مش قادر ياخد نفسه، وغالبا الكلام ده بيحصل as an emergency situation، فالام بتبتدي تبانك، ولما بتاخده حتى للدكتور في المستشفى الدكتور نفسه بيبانك، فطبعا it's a very scary situation. اول حاجه احنا هنتكلم على definition of stridor. what is stridor؟ طبعا stridor it is an upper airway sound usually monophonic. it is غالبا بيبقى الصوت ده بيبقى هارش، وبيبقى نقدر نقول عليه turbulence of the sound اللي هو خارج من الupper airway. الساوند ده بيبقى غالبا مونوفونيك. يعني ايه مونوفونيك؟ يعني طالع من انبوبه واحده، يعني مش زي الويز غالبا احنا بنسمعه اللي هو بوليفونيك، يعني كانه سيمفونيه بتعزف، لكن الاسترايدور اتس ا مونوفونيك ساوند. المونوفونيك ساوند ده غالبا بيبقى هارش، وغالبا بيبقى هاي بيتشد، وبيبقى اسوشيتد معاه طبعا الريسبيراتوري ديستريس، وهو بيبانك الاهل ليه؟ لان هو الاسوشيتد ريسبيراتوري ديستريس ده is a life threatening situation، فلازم كل الناس تبانك، حتى الدكتور بيبانك. طيب هنقدر نقول الفيزز بتاعت الاسترايدور. كلنا بنقول ان الاسترايدور ده انسبيراتوري، فهل دي حقيقه ولا لا؟ هل الاسترايدور always inspiratory؟ فاحنا الاجابه لا، it is not always inspiratory. it is inspiratory لو هو السوبرا جلوتيك، ولو هو جلوتيك يعني في الريجن بتاع الفوكال كوردز بيبقى بايفيزيك، ولو هو تحت الفوكال كوردز او دخل الثوراسيك كافيتي بيبقى اكسبيراتوري. طيب لو هو دلوقتي احنا بنقول ان هو انسبيراتوري وبايفيزيك واكسبيراتوري تحت الثوراسيك كافيتي، طيب الانسبيراتوري ده ممكن يبقى انسبيراتوري واكسبيراتوري؟ يس، لما الموضوع يبقى سيفير، يعني لو انا عندي سيفير اوبستراكشن ممكن انسبيراتوري واكسبيراتوري سترايدور، وفي نفس الحكايه لو انا عندي سيفير انتراثوراسيك اوبستراكشن ممكن يبقى عندي اكسبيراتوري وانسبيراتوري سترايدور. طيب احنا ازاي بقى نفرق الاكسبيراتوري سترايدور اللي هو بيحصل انتراثوراسيك في الجزء اللي هو انتراثوراسيك بارت اوف ذا تراكيه من الويز؟ احنا قلنا الاجابه من شويه اللي هو ان هو يبقى مونوفونيك. يعني ايه مونوفونيك؟ قلنا يعني صوت بيطلع من مكان واحد او من انبوبه واحده. اما الويز فهو بوليفونيك، يعني معناها ان هو زي الاوركسترا اللي بتعزف، مش عزف منفرد. يعني معناها الصوت طالع من كاليبرز مختلفه باحجام مختلفه، بالتالي نتيجه الصوت ان هو سيمفونيه مش زماره. ده الفرق ما بين الاتنين. طيب دلوقتي هل احنا الانست بتاع الاسترايدور ده مهم بالنسبه لنا ولا لا؟ يعني مثلا دلوقتي لما احنا نقول sudden onset of stridor تفرق عن اننا نقول abrupt onset، تفرق عن اننا نقول acute onset، تفرق عن اننا نقول sub acute onset، تفرق عن اننا نقول chronic stridor. طبعا فرق كبير جدا. يعني احنا دلوقتي لو احنا قلنا ان جالنا طفل في الاستقبال وبيشتكي من sudden stridor، يبقى اول السؤال هنساله ايه؟
احنا طبعا لازم اول ما يجي لنا اول طفل لازم نسال هل السترايدور ده جه ازاي، يعني جه دلوقتي وهو الولد بيلعب لوحده ولا جه وهو نايم، ات وات فيز من النهار حصل الكلام ده. يعني مثلا لو الولد بيلعب مع اصحابه ومع اخواته وقاعدين يلعبوا ومره واحده جاله سترايدور، يبقى على طول هنفكر في فورم بودي. لكن لو الولد بقاله يومين عنده upper airway infection والبيت كله مرشح ومعطس وعنده برد وعنده upper airway كتار وعنده low grade fever، ويومين بقى نام بالليل وصحي على الكروبي كوف والسترايدور، يبقى ده يبقى ايه؟ كروب. طيب لو انا دلوقتي عندي upper airway infection والولد بعد لما الانفكشن 3-4 ايام عدت من الانفكشن ابتدى يجيله هاي جريد فيفر وابتدى برودكتيف كوف، ممكن نفكر في حاجه تانية خالص اللي هي بكتيريال تراكياتس. طيب هنرجع تاني نقول، طب لو السترايدور ده الولد نايم بالليل وزي الفل وما حصلوش اي مشاكل، صحلنا حراره 40 مش قادر ياخد نفسه وتوكسيك ودرولينج وعنده سور ثروت وديسفيجيا ومش قادر يبلع اي حاجه، حتى ريقه مش قادر يبلعه، يبقى على طول هنفكر في ايه؟ في الابيجلوتايتس. يعني معناها ان الفيز او نقول عليها الاونست سواء كان هو صادم او ابرابت. صادم بيحصل مع الفورم بودي، ابرابت يعني بنقول بيحصل مع غالبا مع الابيجلوتايتس، وهو الصادم والابرابت تقريبا قريبين من بعض، بس الفورم بودي مبيبقاش معاه حراره عاليه قوي كده، والابرابت اللي هو الابرابت نتيجه الابيجلوتايتس بيبقى معاه فيفر 40 ديجريز. لو احنا قلنا ان احنا عندنا سب اكيوت اونست، يعني عدى 3-4-5 ايام، ممكن نفكر في البكتيريا تراكيايتس، بالذات العيان ده بيكون عنده upper airway infection وبعد كده يبقى توكسيك لوك وهكذا. الابيجلوتايتس والتراكيايتس قريبين من بعض بس في فروق بينهم هنقولهم بعد شويه. اما عندنا اسباب للسترايدور ممكن تكون سب اكيوت كوزز. يعني مثلا لو طفل جاله تونسلايتس وبعد شويه خلصت التونسلايتس وكل حاجه بس ابتدى يبقى عنده ديسفيجيا برضه مش قادر يبلع، ده ممكن يكون كوينزي او بريتونسيلر ابسس. في another situation is the retropharyngeal abscess. الريتروفارينجيال ابسس لو احنا نشوف الايدج اونست بتاعه بيحصل من 6 شهور الى 6 سنين. يعني at this duration او الوقت ده الطفل he cannot complain of anything، فاحنا لازم يكون عندنا high index of suspicion ان الولد ده عنده نقول عليها ايه؟ retropharyngeal abscess. الريتروفارينجيال abscess ده it is an infection behind the pharynx، يعني في الليمف نودز اللي ورا الفارنكس، فبيحصل فيها سابيوريشن وبيحصل فيها بريك داون اوف انفكشن وابسس فورميشن. الابسس فورميشن ده طبعا بيعمل بريشر ايفكت، فبيؤدي الى السترايدور اللي هو بريشر على الفارنكس اللي قدامه وعلى اللارنكس كمان، فبالتالي بيبقى الريتروفارينجيال ابسس ده من علاماته السترايدور. بس ده بيبقى سب اكيوت كونديشن، يعني بيحصل على مدى اسبوع او 10 ايام. فعشان كده احنا دايما بنقول الأونست حاجة مهمة جدا. يعني الأونست ده لازم نسأل عليه في الهيستوري. الهيستوري مش بس طفل جاي عنده سترايدور كده يبقى كروب وخلاص، لا لازم نسأل نقول بالتفصيل، لأن احنا if we missed out an epiglottitis case or a bacterial tracheitis case as a group the patient might die. احنا ما نقدرش ننقذه لو احنا اتعاملنا معاه ان هو كروب بس. طيب احنا عايزين برضو ننوه على حاجة مهمة جدا. احنا قلنا دلوقتي ازاي ان اي سويلنج او اي اديمة في الايرواي بتاع الطفل ممكن تؤدي الى سترايدور. طب ليه الكلام ده؟ يعني اشمعنى الكبار ما بيحصل لهمش كده؟ لان احنا عندنا نقدر نقول ان في anatomical disadvantage of the pediatric airway. يعني احنا عندنا النوسترل بتاعت الطفل ده very narrow، عندنا tongue big in relation to the oral cavity، عندنا الابيجلوتس فلوبي، عندنا الايرواي اللي هو التراكية واللارynx هما الاثنين يعتبر الكارتلج بتاعهم مش developed، فبالتالي هما فلوبي ميوكوزا زائد فلوبي structure. الابيجلوتس نفسه ممكن يبقى sucked in
during inspiration في اللارynx. ممكن الطفل ده لو احنا قلنا narrowing of the airway 1 millimeter only, narrowing of this airway might lead to تقريبا 16% أو 16 time increase in resistance. يعني احنا لو ضيقنا الايرواي بتاعت الطفل ده 1 ملي، الكبار ممكن يقل، يعني الريزيستنس يزيد 4 مرات، هما يزيدوا 16 مرة في الريزيستنس. لو احنا ال1 مليمتر ده ممكن يعمل لنا ديكريز في السيرفيس اريا 75% من السيرفيس اريا بتاعت الايرواي. يعني معناها ان احنا اي اديما اوف ذا ايرواي، اي انفكشن، اي نقول عليها كونجيشن هيؤدي الى ديكريز في الايرواي بتاعت البيبي ده، في انكريز في الريزيستنس بتاعه، ديكريز في السيرفيس اريا بنسبه عاليه جدا، بحيث ان هو very liable to obstruction. يعني بالتالي انا اي upper airway infection في الطفل potentially obstructed، الطفل ده potentially obstructed على طول. عشان كده اي infection في الايرواي تعتبر life threatening situation. احنا ساعات حتى بنعتبر الراينايتس دي potentially life threatening situation. اوكي، فعشان كده البيدياتريك ايرواي ليه معامله خاصه، مش زي ابدا الادلت ايرواي. عشان كده كمان دايما انا بقول ان بتوع الاطفال هم اللي يقدروا يتعاملوا مع البيدياتريك ايرواي اكتر من بتوع الانف واذن. يعني ما حدش يجي له طفل عنده مشكله في الايرواي هو اللي المفروض يكتشفها، وهو اللي المفروض يعالجها، وهو اللي المفروض يبقى عارف كل الظروف المحيطه بيها، لكن لما يحتاج جراحه هيبعته للانف واذن. لكن التشخيص هيبقى لمين؟ هيبقى لبتوع الاطفال طبعا، لان هم دول اللي هيقابلوا الطفل، وهم دول اللي يقدروا يعني ديتكت ذا بوتنشال اوبستراكشن او البوتنشال دينجر اللي الطفل ده موجود فيه. هنيجي نتكلم بعد كده عندنا هنتكلم على كيسز بقى. يعني هنشوف كيسز، هنقول الكيس الاولانيه، احنا هنقول كيسز، وطبعا الكيسز دي كلها هتبقى واضحه، يعني مش ما فيهاش مشاكل بعد اللي احنا قلناه دلوقتي. لو احنا قلنا ان دلوقتي بيبي جاله، بيبي عنده مثلا 8 شهور، البيت كله جاله فيرال انفكشن، من ضمن طبعا الهول مارك اوف فيرال انفكشن از سنيزنج، كوف، راينوريا، لو جريد فيفر 38 وشرطتين 3 شرطات. البيبي ده كح زي بقيه اخواته اول يوم يومين، نايم بالليل، بقى تاني يوم بالليل نايم. ابتدت الام تسمع ان هو ان في صوت زي كروبي كوف، او صوت زي السيل لايك كوف اللي احنا كلنا عارفينه، اللي هو زي النباح، صوت زي النباح. فالام بتقوم جري للبيبي في الاوضه بتاعته، بتلاقي ان الطفل ده عنده كمان مش بس هو عنده كروبي كوف، لا هو عنده ريسبيراتوري ديستريس. طبعا كل علامات الريسبيراتوري ديستريس احنا عارفينها، اللي هي working الانزاي، suprasternal retraction، intercostal retraction، subcostal retraction، abdominal breathing. تمام. الاوحش من كده بقى ان هو لا قدر الله يعني يخش بقى في ايه، في كومبرومايز للاير واي، يبقى ساينوزد وكده، ودي بتبقى فيري رير في حالات الكروب، يعني مش اكتر من 1% من الحالات بتبقى كده. فطبعا الام دي بتتخض وبتاخد ابنها وبتجري جري على اقرب مكان هتعالجه فيه. فاحنا عايزين نعرف بقى ايه اللي المفروض يتعمل للطفل ده. طبعا احنا this diagnosis لو ما احنا يقول لنا باركينج كوف، ويقول لنا يومين عنده upper respiratory tract infection، ويقول لنا ان هو كل البيت كان عنده viral infection، يبقى احنا كده يعني ايه التشخيص اللي قدامنا واضح جدا، اللي هو كروب. طيب انا دلوقتي جالي الطفل دوت، هعمل له ايه؟ اول ما يجي لي الطفل، اهم حاجه يا جماعه، اهم حاجه الاسسمنت اوف ذيس تشايلد. الاسسمنت ده اهم حاجه، لان انا دلوقتي لو ما عملتش الاي بي سي وعملت الاسسمنت بتاع البيبي، اتاكدت ان هو الاير واي بتاعه انا عرفت خلاص ان هو عنده سترايدر والاير واي فيه مشكله، لكن دلوقتي البريزنج بتاعه ابارت من الاير واي، عنده السيركيليشن بتاعته شكلها ايه، الكابيلاري ريفيل. تمام. الحاجات دي مهمه جدا جدا، التمبريتشر بتاعته، الهارت ريت، ريسبيراتوري ريت، والتمبريتشر، بالس اوكسيمتر، كل الحاجات دي. الاسسمنت، برايمر اسسمنت، دي حاجه مهمه جدا جدا في الاطفال، لان اللي بيحصل كتير في الاطفال ان احنا ممكن ننجلكت البرايمر اسسمنت ده وما نسجلهوش. التسجيل مهم جدا عشان نقول عليها ميديكو ليجل، لكن احنا لو ما سجلناش ده الكلام ده يبقى ما عملناهوش. يعني لو الطفل ده لا قدر الله جرى له اي حاجه بعد كده، يبقى احنا المهملين، واحنا النجلكت جاي مننا احنا.
طيب احنا سجلنا خلاص دلوقتي كل حاجه، لان الطفل ده حرارته 38 وشرطتين، وعنده يعني نقول مودريت ريسبيراتوري ستريس، وعنده كل علامات الريسبيراتوري ستريس موجوده، لكن الحمد لله البالس اوكسيمتر بتاعه مدينا قرايه 95 فما فوق. والولد طبعا كراينج، ونقول عليه ان هو irritable، واهله irritable كمان. طب ايه الحل؟ اول حاجه طبعا بعد الاسسمنت ان انا هحطه على اكسجين لو هو محتاج الاكسجين. لو محتاج الاكسجين هحطه على اكسجين، وممكن عشان اقلله الورك اوف بريذنج. الحاجه الثانيه هشوف الاير واي دوت. انا دلوقتي محتاجه انا اديله 2 ميديكيشنز هيحسنوا لي الاير واي. اول ميديكيشن هو كورتيكوستيرويد. في هذه الحاله الولد طبعا هو ريسبيراتوري ستريس وكل حاجه، بس هو مايلد تو مودريت ريسبيراتوري ستريس، مش سيفير. لو كان هو سيفير انا ممكن ابدا بالميديكيشن الثاني اللي هو الادرينالين. فاحنا خلينا دلوقتي في الاستيرويد اللي هو نقول عليه من المايلد كيس لمودريت. هنبدا الاستيرويدز اللي اتفق عليها دلوقتي النوع بتاعها اللي بنديه لهؤلاء الاطفال هو الديكساميثازون، وبيدوا دوز عاليه قوي دلوقتي اللي هي 0.6 مللي جرام بر كيلو جرام. دي ممكن نديها له اورال او اي في. تاني ميديكيشن اللي احنا ممكن نديه اللي هو الادرينالين. الادرينالين طبعا بيتاخد انهاليشن، والانهاليشن زي ما انتم عارفين هو بيبقى الاساس فيه راسيميك ابينفرين، لكن احنا عشان الراسيميك ابينفرين اللي مش متوفر عندنا فالدوز بتبقى اعلى من كده شويه من الدوز بتاعت الراسيميك ابينفرين. الدوز بتبقى احنا بندي من 1 على 1000 كونسنتريشن، بندي 5 ml بنحطهم في النيبيولايزر ونديهم له. اوكي، هو غالبا الدوز بتبقى 0.4 to 0.5 نقول عليها ملي جرام بير كيلو جرام، لكن هي في الماكسيمم بتاعها اللي هو 5 ml. ده الماكسيمم دوز 5 ml. 5 ml ادرينالين. عارفين ال 5 ml ادرينالين دول شوفوا بقى هيبقوا في كام امبوله. يعني ما حدش يقول لي ايه، ما حدش يقول لي انا بحط. انا بسال ساعات السؤال ده في الامتحان بتاع الماجستير، بقول للناس انت بتشتغل فين؟ فبيقول لي انا في مستشفى كذا. فبقول له طب بتشوف حالات كروب؟ بيقول لي اه. اقول له طب بتعالجها بايه؟ بيقول لي بحط له نص ملي ادرينالين مع 5 ملي صلاين. طبعا يعني معناها كده ان هو عمره ما قرا كروب ولا عمره عالج كروب، لان الكروب ده معناه عشان اعالج الكروب انا بحط 5 امبولات ادرينالين، علشان ممكن 5 امبولات، ممكن اقل من كده طبعا، بس الماكسيمم دوز بتاعتي 5 امبولات. تمام. فالنص ml اللي الناس بتحطه دوت مع الصلاين ده مش هيعمل حاجه. اوكي. فانا دلوقتي لما بدي الادرينالين وبدي الديكساميثازون عندي بقى فرصه بعد كده ان العيان يتحسن. طيب المشكله ايه؟ المشكله في هذا العيان ان هو ممكن يتحسن، وفي اغلبيه الحالات بيتحسن. طيب يتحسن بعد ساعه، اعمل ايه في العيان؟ اروح هذا العيان ولا اقعده معايا؟ مفروض العيان ده ما يروحش. ليه بقى؟ لان انا دلوقتي عندي الادرينالين اللي انا اديته له ده في حاجه خاصيه مهمه جدا اللي اسمها الريباوند. الريباوند ده يعني معناها ان انا اديت الادرينالين دلوقتي حالا، بعد لما الايفكت بتاع الادرينالين يروح اللي هو في خلال ساعتين ممكن يحصل ريباوند تاني، ميوكوزال ايديما تاني، وابستراكشن من اول وجديد تاني. يعني انا روحت العيان ده البيت عشان يجي له ابستراكشن من اول وجديد. تمام. فانا النصيحه اللي احنا بننصحها دايما ان لو اديت ادرينالين قعد العيان معاك 4 ساعات على الاقل عشان تضمن ان الريباوند ده ما حصلش تاني، والعيان بقى لسه ستيل ويل اند هي كان جو هوم. طيب العيان حصل له ريباوند واضطريت اديله انذر دوز اوف ادرينالين، يبقى العيان ده لازم يقعد معاك في المستشفى، ما يروحش البيت، يقعد معاك، يبات اللي لازم معاك، عشان هو ممكن يحصل مشاكل بعد كده، يحصل ريباوند اجين. اوكي. طيب العيان انا اديته الدوز بتاعت الادرينالين واديته تاني دوز والعيان ما اتحسنش، يبقى ده فكر في another diagnosis. look for another diagnosis. العيان اللي هو resistant for treatment ده فكر في تشخيص تاني. تمام. في عيان تاني برضو اللي هو هيتحسن وهيروح البيت، وبعد يومين يجي لك تاني، وبعد 3 ايام يجي لك تاني، وبعد 4 ايام يجي لك تاني. This is another patient which you should revise your diagnosis. ده هيكون فيه مشكلة تانية غير خالص الايه؟ غير خالص ان هو يكون كروب، سيمبل كروب. يعني احنا دلوقتي لو احنا عندنا resistant كروب او recurrent كروب، العيانين دول ما يروحوش بيتهم، لان العيانين دول سواء كان resistant او recurrent العيانين دول محتاجين another interference
علشان انا اشوف ايه المشكله اللي عنده. this is not a simple laryngotracheal bronchitis. اوكي طيب احنا قلنا دلوقتي ان الكروب ده اسمه laryngotracheal bronchitis، يعني معنى ذلك الناتشرال ايفنت اوف ذيس بيشنت ايه اللي هيحصل؟ الناتشرال هيستوري بتاعه ان هو هيتحسن ويروح البيت. بعد ما روح البيت والديستريس راح، هيبتدي العيان ده يجيله ايه؟ احنا قلنا دلوقتي عنده ايه؟ عنده لارنجايتس، هي اللي خلته يجي لنا المستشفى ومقفول، وخلاص الحمد لله الابستراكشن اتحسن وكل حاجه. الانذر فيز اللارينجو تراكيو برونكايتس، يعني معنى ذلك ان هو هيبقى عنده شويه براسي كوف بعد لما الابستراكشن يتحسن. فده this is a natural event، يعني ده مش محتاج بقى ان انا اديله مضاد حيوي، ولا اقول ان هو دخل في نمونيا، ولا اقول ان هو عنده انفكشن، ولا اقول اي حاجه. دي الناتشرال ايفنت اللي هتحصل، ان هو وانت تقولها للام كده من قبل ما هي تروح، تقول لها هو دلوقتي الحمد لله الاوبستراكشن راح، بعد لما هيتحسن التراكيايتس دي هتعمل له براسي كوف، بعد شويه هيخش شويه برونكايتس برودكتيف كوف، لان هي اصلا اسمها لارينجو تراكيو برونكايتس زي ما اتفقنا. تمام؟ فدي الناتشرال هيستوري بتاعها، هتاخد لها من اسبوع ل10 ايام علشان الكوف دي تروح. زي ما برضو انا بقول لكم دايما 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 ان مفيش رول لاي ميديكيشن للكوف. الكوف دي بروتكتيف ميكانيزم علشان كل الميوكس برودكشن اللي طلع اثناء الانفلاميشن ده عايز حاجه تطلعه، يعني عايز ميكانيزم طبيعي عشان يطلع بيه، عشان يتبلع وينزل في الستول ويخرج. فبالتالي انا مش محتاج اي كوف ميديكيشن ولا ميوكوليتيك ولا كوف سبريسنت ولا اكسبكتورانت ولا اي حاجه من الحاجات دي علشان انا اضيع الكوف ده. فانا دلوقتي لو انا الام جات لي من اول يوم قلت لها هيحصل كذا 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 كذا، خلاص هي الام فهمت الناتشرال هيستوري، وبالتالي هي مش هتروح بقى تدور على دكتور تاني تقول له الواد بيكح واديله علاج واديله مضاد حيوي واديله حقنه كورتيزون وهكذا. تمام؟ فيبقى احنا بالتالي لما نفهم البيشنت يبقى احنا كده سيف جارد اجينست الايه المال براكتس والميس مانجمنت، وتبقى الام عارفه. وكل شويه لما نفهم الناس حبه بحبه بحبه هتلاقي الناس فهموا، وتلاقي الناس الادراك بتاعهم الطبي والوعي الطبي بقى احسن. طيب ده حاله واحد عنده لارينجوتراكيا برونكايتس، فدي سيمبل كيس. دايما الحاله دي بتيجي بالليل، ودايما بتيجي في اشهر الشتاء والخريف، يعني الشهور اللي احنا فيها داخلين عليها دلوقتي دي هي شهور الكروب. طيب احنا قلنا دلوقتي لو العيان ده انا اديت له علاج وما تحسنش، طيب انا اديت له علاج وما تحسنش، والولد كان جاي من الاول كده شكله توكسيك وعنده حراره 40، وهو عنده برودكتيف كوف وتوكسيك لوك. طيب انا افكر في ايه؟ بفكر في another كيس، اللي هي الكيس اللي احنا نقول عليها اللي جايه، هي عباره عن كيس اسمها ايه؟ الكيس اللي جايه دي بكتيريال تراكيايتس. تمام؟ يبقى انا دلوقتي العيان ده لو ما تحسنش يبقى انا افكر في بكتيريال تراكيايتس. طبعا هنقول طب العيان دلوقتي ما تحسنش بس هو ما عندوش كل المواصفات دي، يعني هو ما عندوش الفيفر العاليه ولا حاجه، هو سيمبل كروب عادي بس ما تحسنش. يبقى انا في هذه الحاله انا بفكر ان العيان ممكن يبقى عنده سيفير كروب، ودي بتحصل زي ما اتفقنا في 1% من الحالات. 1% من الحالات ده ممكن يحتاج ICU ادميشن، ممكن يحتاج انترفيرنس زي ان انا احط له اندوتراكيل تيوب. دي حاجه فيري رير في الكروب العادي صراحه، مش دايما الايفنت الناتشرال ايفنت بتاع الكروب العادي مش بتحصل بالطريقه دي، بس يعني فيري فيري رير ان الطفل ده يحتاج لاندوتراكيل تيوب. طيب هل في سكورينج سيستم للكروب؟ طبعا في سكورز كتيره جدا، في حاجات كلينيكال سكورز، وفي سكورز اسمه ويسلي سكور. السكورز دي هدفها ان انا اعرف العيان ده من لما اشوفه كده في اول لحظه، اشوف العيان هل هو مايلد ولا مودريت ولا سيفير، هيحتاج ICU ولا لا. فالويسلي سكور دوت هو بيقيس ايه؟ بيعتمد على تشيست وول ريتراكشن، بيديها من 1 ل2 ل3، على السترايدور هل هو اثناء الكراينج ولا اتريست، بيعتمد على السيانوزس لو كان العيان سيانوزد اون كراينج بياخد +4، لو كان سيانوزد اتريست بياخد +5. على الليفل اوف كونشسنس بتاع العيان بياخد، لو هو كونشس بياخد 0 يعني ما بيتحسبلوش حاجه، لو هو مش كونشس بياخد +5 على طول. لو الاير انتري بتاعه كويس بيتحط له 0، لو الاير انتري متوسط بياخد 1، لو الاير انتري
وحش خالص ومش مسموع انتري على الناحيتين في التشست، بياخد 2. السكور ده فايدته ان انا زي ما قلنا ان انا اعرف العيان ده الليفل اوف سيفيريتي بتاعته عشان اشوف انا هدخله اي سي ولا لا. وطبعا احنا عندنا كل كلينيكال كرايتيريا بتبقى يعني كلينيكال كرايتيريا بتبقى اهم من السكور ده كتير. طيب انا دلوقتي بنتكلم دلوقتي على الكوزاتيف ايجنت بتاع الكروب. كلنا عارفين طبعا الكوزاتيف ايجنت بيبقى ايه، بيبقى البارا انفلونزا فيروس ده اكتر فيروس، بس كل الريسبيراتوري فيروس ممكن تعمل، يعني انفلونزا فيروس، راينو فيروس، يعني نقول عليها ايه، ار اس في. الار اس في ممكن يعمل الكروب الاول بعدين يعمل ار اس في بعد كده، تمام؟ يعني يعمل ار اس في انفكشن او برونكولايتس بعد كده، تمام؟ فاحنا يعني ممكن الار اس في نفسه يعمل الاثنين. فلما نلاقي واحد عنده كروب وجاله بعد كده برونكولايتس، يس ات كان هابن، ات از ديو تو ار اس في. طب احنا دلوقتي خلاص كده الحاله دي احنا خلصناها وكلمنا عليها بالتفصيل، فاللي عايز يسال عليها اي حاجه يقدر يحط عليها سؤال. هنبتدي نتكلم دلوقتي على واحد عنده نفس الاعراض دي زي ما اتفقنا، واحنا ادينا له الادرينالين نو ريسبونس، ادينا له الديكساميثازون نو ريسبونس، والعيان ما اتحسنش، العيان توكسيك وعنده برودكتيف كوف، وقلنا ان دي ممكن تكون complication of upper respiratory tract infection in the form of bacterial tracheitis. البكتيريال tracheitis دي مش common، بس لو حصلت احنا we will misdiagnose it. يعني احنا دلوقتي بنقول ايه؟ بنقول ان في حاجات very common فاحنا لازم نكون عارفينها كويس قوي، لكن هي الريد فلاجز اللي هي بتاعت الحاجات اللي مش common اللي هي ممكن تحصل بنسبة 1%، دي لازم نكون aware بيها، ولازم احنا نعمل لها exclusion من الاول خالص. علشان انا لو عندي 1000 عيان ومات مني واحد بس من العيانين دول، يبقى دي حاجة very major drastic event. يبقى انا مش عايز الواحد ده يموت، واحد من 1000 انا مش عايزه يموت، انا عايزه ادركه والحقه. يبقى بالتالي انا حاطط في دماغي كل الريد فلاجز بتاعت الكروب الاول قبل ما اقول ان هو كروب عادي. لازم انا احط في دماغي الحاجات السيريس ايفنتس عشان اعمل لها اكسكلوجن. طيب انا دلوقتي البكتيريا تراكيتس دي كومبليكيشن من upper respiratory tract infection. بيحصل ايه بقى؟ بيحصل ان انا عندي مثلا انفلونزا فيروس او اي نوع من انواع الاجريسيف فيروس، زي مثلا نقول انفلونزا A او B، دي فيري كومن معاهم. ممكن برضو الار اس في يحصل مع نفس الحكايه بس بنسبه اقل شويه. ايه هو اللي بيحصل؟ اللي بيحصل ان الفيروس ده عمل دامج للميوكوزا بتاعه التراكيه، فاللي بيحصل ان على طول لو في كومنسال بكتيريا ستاف اوريوس او ستريبتوكوكس نيموني او وات ايفر البكتيريا الاجريسيف اللي هي موجوده في الاير واي اللي هي عايشه معانا في الطبيعي، بس احنا يعني مش حاسين بوجودها. ليه؟ لان احنا عندنا بروتكتيف ميكانيزمز. لكن لما يجي الفيروس يشيل البروتكتيف ميكانيزمز ويعري الميوكوزا ويشيل السيليا بتاعت الميوكوزا كلها، يبقى يحصل ايه؟ البكتيريال تراكيايتس دي بيحصل انفكشن. قلنا ستاف، ممكن ستاف اوريوس او ميرسا، ممكن تحصل ستريبت نيموني، ممكن تحصل هيموفيلس انفلونزا. كل دول بيبقوا اجريسيف اورجانيزمز يعملوا تراكيايتس. المشكله في التراكيايتس دامج للتراكيال ميوكوزا زائد ممبرين فورميشن. الممبرين ده طبعا مع زي ما اتفقنا الاديمه مع الممبرين ده يعمل لنا كومبرومايز للاير واي اوبستراكشن. طيب انا دلوقتي لما اشك في الحاله اللي زي دي، يعني حراره واحد عنده كروب ما سترايدر وكروب ما تحسنش بالتريتمنت بتاع الكروب، وفي نفس الوقت هو شكله توكسيك وحرارته 40، يبقى في هذه الحاله البيشنت ده محتاج ان انا اعمل له زي برونكوسكوب عشان اشوف الممبرين اللي جوه. وكمان البرونكوسكوب ده بيبقى دايجنوستيك وثيرابيوتيك، يعني انا ممكن بالبرونكوسكوب اقدر اشيل الممبرين الموجود بالبرونكوسكوب واقدر اعمل له تراكيال ووش واقدر احسن له الاير واي مانجمنت بتاعه جدا. طبعا هو هيبقى بعد كده محتاج انتي بايوتكس، تمام؟ للاسف الشديد ان البكتيريا التراكيتس دي ما بتتشخصش كويس. وكان في حاله تقريبا 2014 كانت منشوره في الميرور، مجله الميرور اللي هي جريده الميرور الانجليزيه، يعني حتى مش مصريه، اللي ان طفله كان عندها سترايدر والناس اتعاملت معاها ككروب عادي جدا، بس هي قعدت 3-4 ايام سخنه وعندها حراره وتروح للدكتور وترجع وتروح للدكتور وترجع وهكذا لغايه لما دايد اوت اوف توكسيميا واوت اوف اير واي اوبستراكشن نتيجه بكتيريا التراكيتس ما كانتش متشخصه. فاحنا زي ما اتفقنا مش عايزين نميس اوت كيس علشان
احنا مش واخدين بالنا منها. احنا عايزين لازم السبيكترم بتاعنا يبقى واسع، ولازم نحط الريد فلاجز بتاعتنا كلها علشان نقدر نكسكلود الحالات السيريس قبل ما اقول دي حاله طبيعيه ونورمال. والحالات اللي ما بتتحسنش لازم احط في دماغي، ارجع افكر تاني، ارجع اعيد تشخيصي، ارجع اشوف الحاله دي فعلا كروب عادي ولا لا. طيب يبقى احنا دلوقتي اتكلمنا على البكتيريال تراكيايتس. في حاجه تانية فيري دينجرس برضو، اللي هو برضو هنقول الحاله اللي هي عباره عن ايه. طفل صغير عنده 2 سنين، دخل ينام مره واحده، مامته دخلت لقيته ان هو عنده سترايدر، عنده سوفت سترايدر بقى، مش زي السترايدر التاني، لا ده عنده سوفت سترايدر، يعني صوته مش طالع خالص، وصوته مافلد، يعني مش قادر يتكلم، زي كانه بلع بطاطسايه في زوره. وبيقولوا عليها حتى بوتيتو فويس ومافلد فويس، مش قادر يبلع حتى ريقه، اللعاب بتاعه سايل. الولد عنده الريتابل لوك، وقاعد واخد البوزيشن اللي هو الترايبود بوزيشن، يعني عامل زي الايه ترايبود كده، حاطط ايديه قدامه مدلوق لقدام كده، تمام، وعامل هايبر اكستنشن للنيك بتاعته. هو ليه عامل البوزيشن ده؟ هو عامل البوزيشن ده عشان يقدر يتنفس، تمام. حرارته 40 زي ما اتفقنا. ابرابت اونست، يعني اونست سريع جدا في خلال 2-3 ساعات. توكسيك لوك، حرارته 40، واخد الترايبود بوزيشن، عنده ديسفيجيا وديسنيا ودرولينج اوف السلايفا لان هو مش قادر يبلعها. طيب يبقى في الحاله اللي زي دي انا هفكر في ايه؟ احنا قلنا الابيجلوتايتس ده تشخيص الحاله. طيب هو الابيجلوتس ده اصلا فايدته ايه بالنسبه لنا؟ فايدته ان هو بيمنع ايه الاكل ان هو يخش في اللارynx اثناء الديجلوتيشن. يبقى بالتالي وقت لما يحصل ابيجلوتايتس دي معناها ان انا مش هقدر ابلع، لان خلاص الابيجلوتس ده بقى عامل زي الدمل. الحاجه الثانيه مش قادره اتنفس لان هو قفل الاير واي، قفل الاورفيس بتاع الايه اللارynx. اوكي. التوكسيك لوك بتيجي منين؟ بتيجي من ان دي بكتيريال انفكشن، هيموفيلس غالبا. طبعا ده قبل ما نكون احنا عندنا فاكسينيشن من الهيموفيلس، لكن الهيموفيلس نوت ذا اونلي اورجانيزم، في اورجانيزمز ثانيه زي مثلا زي الستاف والستريبت وكل الجرام بوزيتيف بكتيريا ممكن تعمل الابيجلوتايتس. طيب انا لما يجي لي الطفل الابيجلوتايتس ده، دخل عليا كده في الاستقبال، لقيت الاهل شايلينه في البوزيشن اللي بقول لكم عليه ده، واللعاب بتاعه نازل وفاتح بقه كده، واللعاب بتاعه درولينج وشكله توكسيك وحرارته 40. انا هعمل له ايه بقى الولد ده؟ اهم حاجه في الولد ده مينيمال مانيبيوليشن، يعني انا ما اقربش من الولد، ما اقعدش بقى ايه سيبيه على رجل مامته، ما تاخديهوش من مامته وتحاولي انك انت تنيميه على السرير، لان هيمتيه على السرير. هو واخد البوزيشن اللي هو عارف يتنفس بيه، هو واخد البوزيشن اللي قادر فيه يخلي الاير واي بيخش شويه صغيرين منه جوه اللانكس المقفوله. لكن احنا دلوقتي عشان نكشف عليه هناخده نروح منيمينه على ظهره، this is suffocation for this child. لو اخدناه من امه وخليناه الولد عشان انا اشيله بس من امه هيبتدي يعيط ويصرخ، suffocation برضو نفس الحكايه، لان هو زي ما قلنا he is maintaining a minimal airway. الحاجه الثالثه، لو انا خدت العيان ده قلت طب انا عايز اعمل له انفستيجيشن بقى، لما اخد له ايه عينه دم، برضو نفس المشكله. لو خدته وديته الاشعه مش اعمل له اشعه، اعمل له اكس راي. this is برضو لازم يكون معاه حد متخصص في airway management، يعني حد يحط له تيوب، تمام. يبقى احنا بالتالي minimal manipulation for this patient، يعني هخليه على رجل مامته زي ما هو، هخليه قاعد زي ما هو، مش هقرب منه ولا احط له سامبلينج ولا احط له اير واي ولا اي حاجه. ممكن ادي لو هو محتاج اكسجين، انا هدي الام الاكسجين. اول حاجه هعملها ان انا جري هروح اعمل اير واي لهذا الطفل. لازم انا هجيب حد انستيزيا او انا هكون بعرف اعمل الاير واي لو انا بتاع اي سي يو او وات ايفر. المانجمنت بتاعه المفروض يبقى في اي ار او في اي سي يو، علشان انا ممكن العيان ده ممكن يفيل الاير واي كمان واضطر اعمل له تراكيوستومي، تمام. فبالتالي انا الولد ده المانيبيوليشن بتاعه لازم يكون في وجود حد هيحط الاندوتراكيال تيوب، حد بيرفكت في ان هو ينتيوبيت ذيس تشايلد. نمره 1 لازم يكون في بتاع انستيزيا، لان انا ممكن اضطر بعد الانتيوبيشن ان انا اعمل بروسيجر تانية انا ما اعرفهاش، ممكن ما اعرفش اعمل الانتيوبيشن. يبقى انا بالتالي مش هعمل اي حاجه في الدنيا قبل ما اعمل انتيوبيشن للطفل ده.
بعد لما احط له بعد ما اعمل له الانتوبيشن على طول immediately ممكن احط له بقى اي في لاين، احط له الانتي بايوتكس، اشوف بقى ابتدي بقى اكشف عليه كويس، اعمل له الاكس راي اللي انتوا عايزينها، ابص على الابيجلوتس وانا بعمل له طبعا، وانا بعمل له اكيد التيوب هبقى ببص على الابيجلوتس عشان اشوفه. لكن يعني قصدي انا ممكن اعمل له راديولوجي بقى بعد كده وات ايفر اللي انا هعمله له، ممكن ابص على الابيجلوتس اللي سوولن الابيجلوتس واصوره واعمل كل حاجه، بس انا كل ده بعمله بعد ما احط التيوب. حطيت التيوب بعد كده بمانج الطفل دوت بالاي في فلويدز، بمانج الطفل بالانتي بايوتكس. غالبا الانتي بايوتكس تبقى ثيرد جنريشن كيفالوسبورين لغايه مثلا 10 ل 14 يوم. هو في خلال يومين 3 4 بيبقى كويس، بيتشال التيوب وبيكمل بقى الاي في لاين بتاعه لغايه لما يتحسن. فالابيجلوتايتس برضو من ضمن اللايف ثريتنينج سيتويشنز اللي هي ممكن I can lose the child لو انا ما عملتش البروبر مانجمنت. ممكن يحصل له كاردياك اريست، ممكن يحصل له سفوكيشن. انا I don't want this to happen. فعشان كده زي ما احنا قلنا الريد فلاجز دي مهمه جدا، والايدنتيفيكيشن اوف ذا بيشنت لما اجي الاقيه في البوزيشن اللي هو مش راضي ينام، مش عايز ينام على ظهره خلاص، مش هو قاعد كده مش ونفسه وعنده ريسبيراتوري ستريس، فانا دونت مانيبيوليت ذيس تشايلد. اوكي. طبعا انا لو عملت له اكس راي بيبقى فيه حاجه اسمها ثامب ساين. ثامب ساين دي بتقول لي ان الابيجلوتس ده سوولن وانفليمد وهكذا. لكن انا عمري ما هبعت العيان زي ما اتفقنا يعمل اي مانيبيوليشن او اي مانوفر قبل ما انا اعمل ايروي مانجمنت واحط له التيوب الاول. كل الحالات زي ما انتم شايفين محتاجه بس حكمه شويه وتصرف سريع علشان I don't lose the patient. فرق كبير قوي ما بين ان انا حطيت التيوب وديت الاي في لاين وحطيت الانتي بايوتيك والحمد لله العيان بعد 10 ايام خرج، وفرق كبير قوي ان انا I didn't identify the patient والبيشنت died. في فرق كبير جدا ما بين الاثنين. طيب هنيجي نتكلم على نقول ايه الحاله الثالثه. الحاله الثالثه احنا اتفقنا عليها قلنا هي الابيجلوتايتس. طيب الحاله الرابعه ممكن تبقى بيريتونسيلر ابسس، ومتهيألي البيريتونسيلر ابسس ده يعني من الحاجات اللي هي سهلا تشخيصها. يعني انا بس مجرد ان انا هشك في الامر، وممكن يكون عنده تونسلايتس قبل كده، واشك هو بس هيفتح بقه كده هلاقي وان تونسل كبيره جدا والتانية صغيرة، وفي ديفيشن لليوفيلا، وفي توكسيك لوك برضو، ساينز اوف انفكشن. والعيان دوت برضو احتمال كبير يحتاج درينج فور ذيس بيريتونسيلر ابسس، واحتمال يبقى سيلولايتس بس يحتاج انتي بايوتكس. ده بقى بناء على استشارة طبعا بتوع الانف واذن، اللي هو يبقى يعني ممكن تعمله درينج بمنتهى السهولة، وممكن يحتاج انستيزيا عشان يتعمله درينج. البيريتونسيلر ابسس من الحاجات برضو اللي هتعمل لنا سترايدور ومع توكسيك لوكو انفكشن وهكذا. طيب هنيجي نقول في حاله بقى سب اكيوت احنا بنفكر فيه الريتروفارينجيال ابسس. الريتروفارينجيال ابسس يعني زي ما احنا شايفين كده السن بتاعه من 6 شهور الى 6 سنين. طب ليه السن ده هو ده السن المفضل للريتروفارينجيال ابسس؟ لان احنا كلنا عارفين ان نقول عليها ريتروفارينجيال ليمف نودز، او نقول عليها الفالدايرس رينج ليمف نودز، او كل عموما الليمفويد تيشو في الاطفال في العمر ده بتبقى نقول عليها هايبرتروفيد، وبيحصل فيها سكندري انفكشن من ثروت انفكشن، وبتروح للليمف نود دي تعمل بريك داون، ولو هي ورا الفارنكس فبتعمل ابر ايروي اوبستراكشن، تعمل سترايدور، وتعمل برضو بتافكت نقول عليها بتافكت الديجلوتيشن، يعني مش بيقدر يبلع خالص، مش بيقدر مش حتى اللعاب بتاعه مش بيبلعه، بيدرول. رقبته ما بتتحركش نتيجه ان الابسس ده ان كونتاكت مع السباينال ماسلز من ورا، فبالتالي هو مش بيحرك رقبته خالص. ودي علامه مهمه جدا ان لو الام قالتها لنا طبعا هنحطها في الديفرنشال دايجنوستس كبير زي ما انتم عارفين، اللي هي النيك ريتراكشن او النيك موبيليتي، دي ممكن تتحط في ديفرنشال دايجنوستس كبير، من ضمنها التيتانس، من ضمنها المننجايتس. اوكي. فاحنا دي لازم نحطها تبقى نقول عليها هاي اندكس اوف سسبشن، عشان انا اكتشفها لازم اكون حاططها في دماغي. لو انا ما اعرفهاش تفتكروا يعني لو انا ما اعرفهاش وما قريتهاش وما اعرفش ايه علاماتها وما اعرفش ايه الريد فلاجز بتاعتها، تفتكروا انا هعرفها؟ لا طبعا مش هعرفها، I will miss the patient. اوكي. فاحنا دلوقتي الريتروفارينجيال ابسس ده عشان نتعرف عليه لازم يكون في دماغنا سكوب واسع
diagnosis of stridor. انا حاطط في دماغي كل الحاجات، مش حاطط في دماغي حاجه واحده بدور عليها اللي هي كروب وخلاص، لا انا حاطط في دماغي كل الحاجات، اعمل اكسكلوجن لكل الحالات عشان انا انقذ هذا الطفل. ما ينفعش ان انا احط في دماغي بس الكروب، لان السترايدور از نوت اونلي كروب. اوكي طيب، فاحنا دلوقتي قلنا ان هو احنا خلاص شكينا ان هو ريتروفارنجيال ابس. طبعا هنشخصه ازاي؟ اول تشخيص ممكن نعمل له لاترال نيك اكس راي ونلاقي الريتروفارنجيال سبيس وسع وكبر، وده ساعتها بيبان ان هو محتاج بقى سي تي سكان. لما اعمل له السي تي سكان بيبان على طول الريتروفارنجيال ابسس، ما بيبقاش محتاج اي بيتعمل له بالكونتراست طبعا عشان يبين يبين الاريا اوف ليكوفاكشن، ويبين نقول الكونجشن اللي حواليها بالداي. فبالتالي لو بيتعمل له سي تي سكان على النك بيبان على طول الريتروفارنجيال ابسس. وفي هذه الحاله حاجه من اتنين، لا اما بيكون في بريك داون برضو بتاع الانف واذن بيعمل درينج للابسس ده، او ان هو بيبقى زي السيلولايتس مش بس ما فيهوش بريك داون، بيبقى محتاج ان احنا نديله انتي بايوتكس. الانتي بايوتكس في هذه الحاله طبعا مع السبورتيف ثيرابي التاني بقى الفلويدز والمانجمنت بتاع السبسس كله، لكن الانتي بايوتكس في هذه الحاله بتبقى لازم نحط فيها لازم نحط فيها حاجه نقول عليها تو مانج الانيروبس. لازم كل الديب سبيس انفكشنز اوف ذا نيك لازم نحط مثلا حاجه زي كليندامايسين علشان تمانج الانيروبس. and this is the preferable antibiotic for the retropharyngeal abscess. طبعا ممكن حاجه ثانيه كمان مع يعني تتعامل مع جرام بوزيتيف اورجانيزمز، بس الانيروبس مهمه جدا جدا في الديب سبيس انفكشنز اوف ذا نيك. فدي ده بالنسبه للريتروفارنجيال ابسس. وطبعا زي ما اتفقنا الريتروفارنجيال ابسس عايز هاي اندكس اوف سسبشن عشان نفكر فيه ونشخصه. طيب هنيجي نشوف هل بس الحالات دي ممكن تعمل لا، احنا ممكن يجي لنا السترايدور نتيجه انافيلاكسس. انا دلوقتي الحاله جت طفل مثلا اكل اي اكل اللي هو مثلا قول بيناتس وعمره ما اكلها قبل كده، بينات باتر مثلا، ودي حصلت فعلا. الطفل ابتدى يجيله راش على جسمه، ابتدى يطلع له بقع حمراء كتيره، ابتدى يهرش، ابتدت شفته تورم، ابتدت عينه تورم، ابتدى خلاص لسانه يكبر ويورم، ابتدى يجيله سترايدور. الطفل خلاص دلوقتي احنا كده شخصناه ابتدى يجيله فوميتنج. اوكي ويز. طيب انا مش هستنى ده كله طبعا، يعني بس انا بقول لكم ممكن السيكونس اوف ايفنتس اللي يحصل. لو الطفل ده دلوقتي ابتدى يبان عليه كل المانيفستيشنز اوف انافيلاكسس خلاص ده، وابتدى يبقى عنده سترايدور، ده خلاص ده دلوقتي محتاج ايه بقى؟ محتاج الادرينالين طبعا اللي انتوا كلكم عارفينه. انا متهيألي دلوقتي مفيش حد في الدنيا ما يعرفش ان الانافيلاكسس لازم في خلال دقيقتين 3 دقايق اكون اديته ادرينالين. تمام؟ فبالتالي هذا الطفل emergency situation لازم على طول immediately، سواء انا كنت بديله انتراماسكولار انجكشن حصل له كده، او كان بياكل حاجه هو حساس ليها حصل له كده، هو محتاج في خلال دقايق قليله جدا محتاج ياخد الادرينالين عشان ده لايف سيفنج. محدش يقول لي بقى كورتيكوستيرويدز، لان الكورتيكوستيرويدز متقعد لها 3-4 ساعات على بال ما تشتغل، نكون عوضنا على الله. لازم ادرينالين، مفيش حاجه تانية غير الادرينالين تنفع في هذا العيان. لازم الادرينالين ولازم بسرعه. طبعا احنا بنقابل الحالات اللي زي دي كمان لما بنيجي ندي انتراماسكولار انجكشن زي ما انتم شايفين كده، بتسمعوا كل يوم احنا ادينا حقنه للعيان في الصيدليه والواد مات. طبعا دي مأساة، لان كل الحاجات دي المفروض ما تتاخدش غير في مستشفى مجهزه انها تتعامل مع الانافيلاكسس. طبعا من ضمن علاج الانافيلاكسس ان انا كمان اعمل بوزيشننج فور ذيس بيشنت، ان انا ما اخلوش العيان واقف او قاعد على كرسي، لان طبعا من ضمن الحاجات الغلطات الفظيعه اللي بتحصل ان هم يسيبوا العيان ده قاعد على كرسي، او هو واقع في الارض فعلا يقوموا قاعدينه على كرسي علشان، او يحاولوا يوقفوه او يقعدوه على كرسي علشان يسبورتهم، يعني بيعملوا له خير وكده. فلكن هو المفروض ان احنا نحطه في البوزيشن اللي هو ريكامبت بوزيشن على الارض، نسيبه نايم ونرفع له رجليه عشان نسبورت السيركيليشن، لان هو اسمها انافيلاكتيك شوك. تمام؟ فاول ما بدي الادرينالين، نفس الادرينالين اللي احنا بنديه انتراماسكولار ده اللي هو 1/1000، وانتوا عارفين الدوز بتاعته 0.01 بير كيلو. اوكي، ماكسيمم في الاطفال 0.3 بنديها ديب انتراماسكولار، ولازم تكون في اللاترال اسبكت اوف ذا ثاي، ولازم ممكن يعني ابره الانسولين ممكن نعبي بيها لكن لازم نغير السن عشان تبقى ديب انف انها تخش انتراماسكولار.
طبعا اللي هي السبكوتينيوس بتاعت زمان دي كلنا ننساها خالص، لان هي دي اصلا السبكوتينيوس سيركيوليشن في الوقت ده بتبقى كومبرومايزد ما تنفعش ان احنا نحط فيها حاجه لايف سيفنج. هو انترا ماسكولار ممكن يتاخد دوز واثنين وثلاثه دوزز. بعد كده اعملوا بقى اللي انتوا عايزينه، ادوا بقى الكورتيكوستيرويدز وادوا الانتي هيستامينيك وحطوا الاي في فلويدز وهكذا. كل الكلام ده الاي في فلويدز طبعا، وطبعا الاير واي مانجمنت دي حاجه مهمه جدا جدا جدا. فالاير واي مانجمنت زائد زائد الادرينالين، دول اللايف سيفنج حاجات اللي احنا بنعملها في اكيوت انافيلاكسس. برضو عندنا لايف ثريتنينج سيتويشن، انذر لايف ثريتنينج سيتويشن اللي هي الفورم بودي انهاليشن. طبعا الفورم بودي انهاليشن ده sudden onset of choking وساينوزيس وسترايدور. هو ممكن لما يجي لنا بقى بالسترايدور، يعني لو حصل الايفنت دي يعني لا قدر الله والولد انقذ منها وجالنا بالسترايدور، يبقى ده عنده partial airway obstruction، يبقى ده حاجه خير وبركه الحمد لله، مش complete airway obstruction. فالبارشال airway obstruction ده بيحتاج طبعا برونكوسكوب ونخش، او لارنجوسكوب ويخش يشيل الفورم بودي على طول، او طبعا المانوفرز اللي هي بتاعت اللايف ثريتنينج فورم بودي انهاليشن اللي احنا المفروض نتعلمينها في الادفانسد لايف سبورت او في البيزك لايف سبورت حتى. ده بالنسبه للفورم بودي. فعشان كده الهيستوري برضو مهم. لما يجي لي حد طفل في الاستقبال عنده سترايدور لازم اسال هو كان امتى، كان بيعمل ايه ساعتها. جاله مره واحده كان بيلعب مع اصحابه مثلا، مع اخواته صغيرين، بيلعب بحاجات فيري كومن ان هو يكون شرقان في ايه بقى، في سودانيايه، في لبايه، في بتاع دي اي حاجه، دبوس طرحه، تمام، في حته جزره. الحاجات دي كلها دي اللي بتطلع من الاير واي بتاعت الاطفال، تمام. فعشان كده برضو دايما بننبه اللي عنده طفل اقل من 3 سنين المفروض ما يبقاش فيه خالص حد بيستخدم في البيت السمول بارتيكلز دي، لان دي فعلا دي اغلبيتها هي اللي بتطلع من الاير واي. طبعا الاير واي بتاع الطفل ده ممكن لو هو عدى من مرحله اللي هو ما بين الفوكال كوردز ونزل لور اير واي، دي قصه تانية خالص بقى، محتاجه انفستيجيشنز اخرى. واحنا بنتكلم دلوقتي بس على نقول عليها اللارنجال فورم بودي. اللارنجال فورم بودي لو عمل بارشال اوبستراكشن زي ما شفناها في حالات برضو، هيعمل ايه؟ هيعمل ريكارنت كروب. يعني انا عندي كروب بيجي لي كل يومين 3 بكروب، كل يومين 3 جاي لي بكروب، يتحسن ويمشي ويروح ويجي يجي لي تاني بكروب. طيب هل ده كروب عادي؟ يبقى لا. يبقى انا لما يجي لي ريكارنت كروب بالمنظر ده اكتر من مرتين في السنه، المفروض ان انا ادخل برونكوسكوب عشان اشوف في ايه جوه. احنا طلعنا ساعات بيطلع قشر بيض، حته قشر بيضه داخله كده محشوره كده في الفوكال كوردز، او دبوس، او غطاء قلم مخروم. يعني غطاء قلم مخروم من ناحيتين بيتنفس الولد عادي من خلاله، لكن غطاء قلم موجود جوه، تمام. ففي حاجات كده ممكن ان يعني ممكن البارشال اوبستراكشن مش لازم يبقى كومبليت اوبستراكشن، بارشال اوبستراكشن. فبالتالي النصيحه اللي هي طفل عنده ريكارنت كروب، ما تفكرش ان هو بس يبقى كروب عادي. طيب هل انا دلوقتي ممكن ريكارنت كروب يجي باسباب اخرى؟ يس طبعا، لان ممكن ريكارنت كروب بس مش بالمنظر السخيف اللي احنا بنقول عليه ده، اللي هو ما يتحسنش بالعلاج ويجي كل شويه، ده نفكر في فورم بودي. لكن في ريكارنت كروب بيجي كتير كتير فعلا، فده ممكن نحطه as a part of hyper active airway برضه، يعني زي الازمه كده. يعني نعتبر ان الطفل ده ازماتيك ونتعامل معاه كازمه، اللي هو بيجي له ريكارنت كروب بس بقى هو مش فورم بودي فعلا، ودخلنا وشوفنا ومفيش مشاكل. طبعا ممكن يجي له ريكارنت كروب بايروي مالفورميشن، يعني انا اخش الاقي الايروي بتاعه فيه مشكله، في عنده هيمانجوما، في عنده حاجه تانية. ده بقى يعني احنا النهارده كل كلامنا كان على الاكيوت كروب او الاكيوت سترايدور، لكن في جزء تاني من السترايدور اسمه كرونيك سترايدور، وده برضو قصه كبيره تانية. لكن احنا دلوقتي اللي بنتكلم عليه النهارده هو الاكيوت سترايدور. طيب هنيجي نقول احنا دلوقتي تقريبا كده خلصنا تقريبا 8 حالات سترايدور، اتكلمنا عليهم كلهم. فاي حد يحب يسأل اي حاجة في الكلام اللي احنا قلناه يقدر يسأل. المفروض الجزء الثاني ان شاء الله يبقى الكرونيك سترايدور، اللي هو بقى ايه، يعتبر one part of airway obstruction اللي هو chronic، من ضمنه حاجات طبعا very common تحصل في الأطفال، وحاجات less common، اوكي، وحاجات congenital anomalies. فده بيبقى الكرونيك سترايدور، ده موضوع آخر إن شاء الله هيحتاج له محاضرة تانية. في أي أسئلة؟
طبعا انا مش عارفه هو الوقت اللي احنا قضيناه قد ايه، بس لو في اي اسئله حد يقدر يكتب اي سؤال. any more questions؟ طيب عموما انا هخلص معاكم دلوقتي، ولو في اي سؤال ممكن تحطوه لي في الكومنتس، وانا ان شاء الله اجاوبه لكم اول باول ان شاء الله. شكرا جزيلا وتصبحوا على خير.